والسلام على رسوله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب أيها المستمعون المكرمون قد من الله علينا بأنه وفقنا لحصول العلوم الإسلامية الأساسية والعصرية في هذه الجامعة المباركة المسماة بدار العلوم فاروقية وجامعة أم هاني للبنات القائمة بقرية بندلك بمديرية فورنيا بولاية بحار بالهند أيها المستمعون المكرمون إن هذه الجامعة الميمونة أسست قبل 10 سنوات لإشاعة التعليم الديني قراءة القرآن الكريم بالتجويد وتفهيمه وتفسيره الماثور عن السلف يقال له أهل السنة والجماعة والحديث وشرحه من الفقه وأصوله وهكذا للتعليم العصري الذي يحتاج إليه الإنسان في هذا الزمان يعني اللغة الإنجليزية والهندية وغير ذلك من العلوم الجديدة الضرورية والثقافة الإسلامية. آخرا ندعو الله تعالى أن يجعل هذه الجامعة مشقاة لمصابيح الهدى والتقى مشغلا منورا منهجا للخير والفلاح وجعل فيوزها جارية في أنحاء العالم أبدا أبدا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. बहुत खूब अल्हम्दुलिल्लाह। ये बच्चे